بالثقل ديال الثلج اللي نزل عليها. ها هما الشجر كيبانوا كلهم مالوا الارض بالثقل ديال الثلج. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. فرصة هذه أخواتي أنكم تعرفوا وتشوفوا هالجزء من الأرض أش واقع فيه، بحكم أنني عايشة فيه، بحكم أن الصديقات طلبوا مني أنني نحاول نسجل لهم بعض الأشياء. بياض في بياض، مع كثرة البياض الكاميرا ما كتبينش مزيان. وهذه فرصة، شوفوا هذه الجمالية وسبحوا الله سبحانه وتعالى. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، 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 سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.